انا مش عارف التحكيم يعني لحد امتى بجد. المفروض انك حكم كبير وانك بتحكم ماتش مهم، ولكن انت تحس كده انك بتلعب ضد فرقه 11 لعيب وحكم. يعني على اي اساس حضرتك بتحسب القرارات اللي مش مفهومه دي؟ يعني قرارات كتير مش مفهومه. ضربة جزاء اللي هي جت بتاعت الجون اللي هم جابوه التالت دي، المفروض في ضربة جزاء ورا، ولا ركز فيها ولا حتى رجع للفار. ولكن لما احنا جبنا جون، لا رجع للفار وبص فيها مره واثنين وثلاثه وقعد يعيد في الكوره. ولكن لما مصر يبقى لها ضربة جزاء، لا ما يبصش. ميسي اول ما يقع يقوم جاي مصفر وتعالى وانذار. لكن لما محمد صلاح يدخل عليه تدخل يستحق انذار، يعني انا بقول لك على الاقل انذار، لا برضه عادي، مش هرجع. الفكره يا جماعه انك دلوقتي في زمن المفروض في فار. يعني انت عامل الفار ليه؟ ما عشان يقلل لك من البلاوي دي. وطبعا يعني مش هقول ان التحكيم 100% السبب، ولكن برضه في مشكله احنا دايما بتطاردنا بقالها سنين، وهي عقليه اللاعب المصري. ربنا كرمك وانت لحد الدقيقه حاجه و70 انت، ولا الدقيقه مش عارف حاجه وكام، كنا حاجه و70 انت كاسب. يعني دي حاجه و70 فعلا انت كنت كسبان 2-0. 2-0 دي في الكوره يعني بالعقل وبالمنطق وبالورقه والقلم انت خلاص الماتش بتاعك. الا بقى لما تحصل معجزه، الا لو انت خلاص شلت ايدك من الماتش. اللي حصل ده النهارده، اللعيبه تحس ان هي بقت متكاسله جدا بعد الجون الثاني، وكانها خلاص هي عارفه ان كده كده كسبانه. لا، مع كامل احترامي، انت ما بتلعبش في افريقيا. انت مش بتلعب ماتش هتجيب فيه جونين يبقى الماتش خلاص خلص والفرقه هتحبط. انت بتلعب قدام الارجنتين، انت بتلعب قدام بطل العالم، بتلعب قدام المنتخب اللي اخر كاس عالم هو اللي اخده من فرنسا. فريق ما بيزهقش. اتفرج على هدوءهم، بياخدوا الكوره كانهم كانوا هم اللي كسبانين 2-0 لينا، وبيلعبوا بهدوء مش مستعجلين، عارفين ان هم كده كده هيجيبوا جوان. انت بقى كنت بتعمل ايه؟ عمال تتفرج. اللاعب المصري عمال يتفرج، ودي مشكله بتواجهنا. يعني ربنا كرمك انك كنت هتبقى في حته تانية خالص. انت هتبقى خلاص صعدت للدور الثمانيه ومكمل، والماتشات اللي جايه اسهل ليك، لدرجه ان الناس كانت عماله تحسب على القهوه احنا خلاص هنقابل مين. فيا جماعه يعني قدر الله قدر الله ما شاء فعل. الواحد اكيد مش بيعترض، ولكن حاجه تضايق وحاجه تزعل ان السيناريو ده بالتحديد. عارف لو انت خسران من البدايه مبلوعه، عارف لو الماتش رايح جاي مبلوعه، لكن ماتش انت خلاص 2-0 ليك، ايه اللي يخليك ترجع بالطريقه دي؟ وبجد يعني الواحد مش عايز يبخس حق يعني ولا المجهود اللي عمله هيثم حسن. لعيب كبير جدا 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 جدا. لعيب ما كانش ينفع يقعد من اول التصفيات حتى. لعيب هو عارف نازل يعمل ايه، بيلعب بهدوء ومركز في كل كوره هو بيلعبها. مصطفى شوبير يعني كان ماشي كويس جدا، ولكن في كور اكيد ما يتلامش عليها، ولكن في كور برضه يتلام عليها، ولكن هي دي الكوره. يعني ما فيش حد بيفضل دايما ماشي صح. ولكن لا، اداء مصطفى شوبير كان كويس جدا. شال ضربه جزاء اللي هي اصلا يعتبر رجعتنا للماتش وخلتنا نكمل الماتش في الصوره دي. ولكن الواحد مش عارف يقول ايه، والله الواحد محبط جدا من السيناريو ده. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. والحاجه الوحيده اللي كنت عايز اكلمكم فيها برضو، الناس اللي كانت عماله تتوقع الماتشات واصل احنا و2 1، وانا بقول لكم السيناريو. يا جماعه اتاكدتوا ان كل حاجه دلوقتي هي بايد ربنا. اتاكدتوا ان مفيش حاجه اسمها واحد يعرف الغيب. فخليكم يا جماعه دايما متمسكين بايمانكم، علشان الحكايه كانت بدات تروح مننا لحته مش حلوه.